السلام عليكم. بخير، عواشركم مبروكين. جبنا لكم واحد الحلوة زوينة الصراحة، تحلية العيد وتحليه تاع الصباح العروس. يعني هذه معروفة بهذا التمر هذا، كنصاوبوه مع الحلوة ما كطيبش، والحلاوه ما كايناش الحلاوة الاصطناعيه، غير الحلاوة ديال التمر طبيعية، ما كايناش الحلاوة كاع. يلا ندخلوا للمقادير وتشوفوا. هذه عندي التمر هذا، عندي التمر انا عندي commande كبيرة، غادي ندير معكم غير واحد نص كيلو ولا كيلو نصاوبو معكم كي كندير المقادير. دابا غادي نقبطو نغسلو، غادي نغسلو مزيان، الا كان شي الغبرة ولا شي وسخ ولا شي قشرة غليظة ولا شي حاجة، اي تمر من الاحسن. شوفوا داك التمر اللي يكون هابط، التمر اللي يكون طايب بزاف، هذاك هو التمر اللي كيجي معلك كيجي زوين. صافي كنديروه كينشف، كنخليوه ينشف مزيان. من بعد كنحيدو داك العظام ونحيدو الا كان شي خيوط فيه ولا شي حاجة، ما كنخليش كاع فيه داك العظم ديالو القيوق. صافي واللي بغيتي دوزو في هاد الرحى هادي اللي كدير داك الكاطو ديال الجدة اللي تعقلوا عليها. انا ما عندي كمية كبيرة، ضروري غادي نصيفطو يطحن عند مول الحلوة. واحد هاد نص كيلو غادي ندوزو معكم دابا، غادي نطحنو غير في ال mixeur. ها هو فينا طحنته في ال mixeur دغيا، هبط مع بال mixeur، درت له غير واحد شوية ديال الزبدة وبدا كيتنطلق معايا. يعني دغيا دوزتو طحن مزيان، ما بقاو فيه لا خيوط لا والو. دابا واخا تشوفوه ابيض هكا راه غادي يولي كحل، غير حيت دابا حيت كيتطحن بزاف كيدير هذا اللون هكا، ولكن راه غادي يولي كحل من بعد. مازال عندنا فيه الخدمة. غادي نخليه دابا كينشف شوية في الثلاجة، وغادي نحمر الزنجلان السمسم يتحمر غير شوية، ما تحمروهش بزاف حتى يتحرق لكم، حمروه غير شوية. صافي انا كنحمر، وغادي ندير واحد الشكلاط يذوب، الشكلاط الكحل والشكلاط الابيض على bain-marie، شوية ديال الزيت غير كنوجد دابا على ما يصاوب لي يبرد لي شوية التمر وعاد الاخر. صافي تحمر غير شوية وحيدته. من بعد غادي ندير الشكلاط ها هو غادي يذوب، نحيدو. الشكلاط الابيض عاوتاني حتى هو غادي ندير له شوية ديال الزيت، غادي ندير واحد شوية ديال السمن. انا عندي درت السمن، نتوما تقدروا ديروا الزبدة اللي كتغمسوا فيها اللي كتاكلوا، الزبدة اللي تكون مزيانه بنينه. غادي نديرها تذوب في المقله. عاني جبت التمر شتي قلت لكم انا غادي يكحل اللون ديالو، ملي درتو برد ها هو كحل اللون ديالو ولا في اللون ديالو، مازال يولي حيت طحنته بزاف انايا، حيت باش كيعطيني واحد العلكه كيجي معلك كيجي رائع. صافي غادي ندير له هكا، نخليه ينشف مزيان في المقله مع داك شوية ديال الزبدة. انا درت شوية ديال السمن، من الاحسن الا كان شوية السمن بلدي راه كيعطي واحد النكهة زوينة. غادي يذوب هذا ينشف من الماء، الا كان فيه شي ماء ولا شي حاجة ينشف. صافي وكندوب الشكلاط، راني كنقابل هنا باش نربح شوية ديال الوقت. صافي دوبت الشكلاط الكحله، دابا غادي ندير الشكلاط البيضاء تذوب. وهنا كنحرك، ما تحيدوش يدكم من داك التمر باش ما يلصق لكمش ولا يتحرق ولا شي حاجة. صافي غادي ندير واحد جوج معلقات ديال ماء الزهر، هذا ماء زهر، غادي ندير واحد جوج معلقات. وهذه واحد المعلقة كبيرة ديال النشا، مايزينا ولا نشا كل واحد كي كيقول لها. غادي نديروهم، نبقى نحرك مزيان باش الا كان شي ما كتشربو، باش ما تجينيش الحلوة تطلق الماء. صافي راني حيدتو على النار دابا، وراني كان غير المقله سخونة، الا شفتو مازال شوية غادي نردو على النار. كان صافي شفتو قصح معايا بركات، باش كيجي معلك كيجي زوين. صافي انا حيدتو، صافي راه هو هذاك جانا مزيان، هو هذاك. صافي شفتو كي جا قاصح شوية شاد راسو، مازال غادي يبرد ويشد يجي معلك مزيان. قد ما كيبرد غادي يعطيكم الطعم مزيان. صافي غادي نخليه كيبرد ونتلاقاو في المكسرات. صافي عندي المكسرات، انا عندي ال noix cajou، غادي نحيد واحد الحبات للتزيين، غادي يتهرمش مع شي نطحنو يتنطحن، لا غادي نخليه شوية هكا خشين مهرمش. هذا واحد شوية ديال ال pistache، ها هو غادي نحيد واحد شوية للتزيين. كلشي غادي يتهرمش شويه. اللوز ما حمرتوش، خليته خضر هكا باش كيعطي داك المذاق ديالو. بغيتو تقليوه نتوما قليوه، كيبقى لكم نتوما الاختيار. صافي، المهم هذاك الشيء انا حيت حبيبات قلبي غادي نتزين. صافي، هادو ما وجدتهم، هذاك التزيين غادي نحيدهم. عندي واحد شوية ديال corn flakes غادي درتو حتى هو، غادي نديرو معاه. صافي، غادي ندير التمر، غادي نجبدو من الثلاجه. صافي، غادي نديرو في واحد الطبسيل، راه بارد، راه ما درتوش سخون، خليتو بارد مزيان. صافي، غادي ندير هاد المكسرات اللي عندكم نتوما. صافي، درت انا هاد ال corn flakes حتى هو، غادي يعطي داك التقرميشه ديالو حتى هو. شوف تبارك الله، نص كيلو ديال التمر، شوف تبارك الله شحال عطاني ديال ما ديك المكسرات اللي كانت عندكم. تقدروا ديروا كاوكاو، تقدروا ديروا داكشي اللي عندكم واجد. الصراحة كيجي زوين. عندي اكثر طلبه للزبناء كيطلبوه ليا انا هاد التحلية ديال العيد نتاع صبحة العيد ولا صبحة العروس. صافي، غادي نخليه على جنب. غادي نجيب داك، نجمع هاد الربينه بعدا. صافي، جبت داك الزنجلان راه برد، انا ندير واحد الصينية. صافي، غادي ندير دابا في الصينية. غادي ندهن السطح العام بشوية ديال الزيت. صافي، غادي نلويهم، غادي نديرهم هكا بحال شكل الباكيطات يكونوا رقاقين. صافي، كنلويهم rouleau يكونوا رقيقين. من الاحسن قد ما صغرتو داكشي كيجي صغير وكيجي مزيون، حسن الحبة كتجي كبيرة. صافي، غادي نمشي هكا كنلويها مزيان. صافي، الزنجلان ما خليتها ما كتبانش بالزنجلان. صافي، غادي نجيب واحد السكين ونبدا نقطع غير حجيمات هكا صغيورين. صافي، غادي نقدم هكا بيدينا، كندورو مزيان ونقدوهم باش كتجي ال finition مزيانه. هذاك الوسطاني مازال غادي نخدم فيه، غادي ندير له الشكلاط، غادي نزينوه مع الجنب كيكون الزنجلان، وفي الوسط غادي نزينوه بواحد. نكملوا معكم الفيديو حتى الاخر، غادي يعجبكم. صافي، غادي نبسطوه هكا مزيان. غادي نقطعوهم مربعات صغيورين حتى هو فيه الزنجلان. صافي، كنمشيو كنقادوهم هكا نفينيوهم. صافي، غادي نقطعهم هادو هي مربعات صغيورين. الموس السكين بقاو دهنو بشوية ديال الزيت. راكم عارفين التمر شوية حلو كيلصق شوية في السكين. صافي، كنمشي نقاد هكا داك المربع باش كيجي مقاد. صافي، هادو غادي يجيو، هادوك غادي يجيو دائرين وهذا غادي يجي مربع. صافي، بعد ما سالينا هذوك المربعات وداك الاخر هذا خليناهم، دابا غادي نديروهم بحال شكل بينيكات صغيورين، غادي نكورهم هكا بحال les billes. وصافي، غادي نخرج منهم جوج شكيلات، تقدر تخرج منهم جوج ثلاثة، المهم كيبقى لك انت الاختيار. انا عطيتكم الفكرة وانتم كيبقى لكم داك المكسرات وداك الشيء على حسابكم انتم. المهم انا هو اللي اكثر طلبه عندي هو هذا كيطلبوه لي في واحد الاعياد بحال العيد الكبير، العيد الصغير، عيد مولد النبوي. صافي، كنجيب داك الخشيبات وكندير فيهم هكا، كنشكهم، كنديرهم في الشكلاط. صافي، كنديرهم هكا كيعمروا بالشكلاط ونبدا نحيد. صافي، غادي نمشي كنكمل هكا النص بالشكلاط ابيض. صافي، غادي نكمل دابا بالشكلاط ابيض، وداك الشكلاط اللي غادي يبقى ليه شوية، داك اللي غادي يبقى في التالي ديال الزلافه غادي نزين به داك الاصابع اللي صايبت وداك المربعات، هذاك غادي نصاوبو بوحديتو. صافي، غادي نكمل دابا هذا هكا. صافي، ومن بعد غادي دابا هاد الشكلاط هذا اللي بقى لي بيض قبل ما يجمد. انا غادي نديرو في داك الاخرين اللي قطعت، داك الطريفات اللي قطعت، غادي نبقى ندير هكا شوية شوية غير شوية، غير ثمن واحد راس المعلقة في الوسط. دابا انا غادي ندير داك الكركاع، غير نص الكركاعه، نص الكركاعه، نص اللوزه، noix cajou، المهم اللي بغيتو نتوما، كيبقى لكم نتوما الاختيار. تقدر ديري كاوكاو، يعني التمر اي مكسرات كيمشي معاه، هي كاوكاو ولا حمرتو راه غادي يجي زوين. دابا عندي الشكلاط قبل ما يذوب لي، قبل ما يجمد، عفوا، قبل ما يجمد هذا الاسود غادي نخدمو، عاد داكشي اللي غادي يبقى لي عاوتاني غادي نصاوب به داك المربعات الاخرين. صافي غادي نمشي. انا درت هاد اللعيبة هادي، كنجيب هذاك الخشيبات كنصايب بهم هكا، نتشكم في داك التمر ونحشيهم في الشكلاط باش ما كيترونليش الدنيا، ما كياكلش الشكلاط، ما كيتزلعش بزاف. صافي انا هنا عندي واحد البلاطو ديال خاص بالحلوه، كتمشيو لعند ال pâtisserie هو كيبيعوا لكم ولا كيوصي عليه كيجيبوا لك، كيجيب لنا بحال هاد البواطات هادو كنديرهم للصباح العروسة كيطلبوه لنا. المهم هادوك اللي كورتهم درت لهم الشكلاط ابيض ودرت الشكلاط الاسود، درت عليهم داك الملون الذهبي حتى هو درتو. صافي وهاد البواطه ديالها كنغلفها حتى هي، كنزوقها هكا، وحنا كنكتبوا فيها دابا حيت مازال عاد غادي ندي، مازال ما كملتش ال commande، وريتكم غير هاد الطريقة هذا. فيه زفاف سعيد كديري فيه اللي بغيتي انت. هذا كيبقى لنا عاوتاني حنايا الصباح د العيد، هذه التحلية د العيد، هي هذه عندنا التحلية د العيد والتحليه د العروسة. هادو داك المربعات ثاني درت فيهم داك الشوكولاط الكحل، درت عليهم شوية ديال الكاوكاو، اللوز مهرمش، شوية ديال ال noix cajou، الكركاع، ها هو فين هذاك اللوز مهرمش حتى هو درتو. هذه واحد الشوكولاط، المهم قهوة فيها مذاق القهوة والشوكولاط، درتو على داك اللي درت بالشوكولاط ابيض، عاد درت عليه داك الكاغيط الذهبي، كيجي كتعطي نكهة زوينة هذه في هاد الحوايج الباردين، كتعطيك واحد نكهة القهوة والشوكولاط زوينة الصراحة، بها باش كنخدم. ايوا نتمنى من الله يعجبكم هذا الفيديو هذا، ما تبخلوش علينا، بارطاجيو مع العائلة والحباب باش ان شاء الله كلشي يستافد من هاد الحليبه ديال التمر. الصراحة كتجي رائعة هذه العروس، وهذه التحلية ديال العيد كنسميوها حتى حنا تحلية ديال العروس، زعما داك الصباح ديال الصباحي ديالها كديري جوج بلاطويات ولا بلاطو كتديه معاك في يديك، كتزوقي داك المغطيه ديالها من الفوق، كنصايبوها كنزوقوها. ايوا نتمنى من الله يعجبكم. ها هي فين دابا غادي نشد هذه ديال مواليها، عاد غادي ندوز لها السنته نسدها مزيان باش ما تحلش، حتى كتحلها هي بيدها. صافي وهادو ان شاء الله غادي نديرهم الصباح العيد، تحلية العيد هي هذه. ونتمنى من الله يعجبكم، وسنة سعيدة وعيد مبارك سعيد باش كتمناو ان شاء الله. ايوا هذه هي التحلية ديال العيد، انا شاركتها معكم، كان خصني نحطها قبل، مع كان عندي واحد ال commande شوية مزيره فيه، داكشي علاش خليتها دابا. دابا ان شاء الله عاد حطيتها معكم حتى التالي. والتمر ساهل، دابا التمر غادي يبقى لكم من رمضان، دابا انا غير بقى لي التمر شوف تبارك الله كي كتجي دايرة تبارك الله، معلكه ومقرمشه الصراحة، جاية زوينة وما فيهاش تماره بزاف، والبنه ديالها ما نقولكمش كي جات دايرة صراحة، كتجي زوينة. كيطلبوها لي بزاف اكثر من هذيك اللي كنديروها حنا بحال المقروط وداك الشيء، ولكن هذه كتجي حسن من المقروط وحسن من داك الحلوة ديال اللي كيعمروها بالتمر. هذه تبارك الله كتجي رائعة وكتجي لذيذة، نتمنى والله تعجبكم وما تنساوناش، والى اللقاء حصة مقبله ان شاء الله، مازال كاين المزيد. يلا ها التحلية ديال العروسة، صبحة العروسة، والتحليه ديال الصباح ديال العيد، هذه هي التحلية ديال العيد. يلا نتمنى لكم الصحة والسلامات، الى اللقاء.